عليكم. وعليكم السلام. اذا صديقك انسجن، إيه. شنو تتوقع تهمته؟ صديق انسجن. إيه، شنو تتوقع تهمته؟ كاتب. كاتب؟ اي. اذا صديقك انسجن، شنو تتوقع تهمته؟ لو كبسل لو يشرب عليك. وعليكم. اذا صديقك انسجن، شنو تتوقع التهمة مالته؟ تماماته. اي. إيه، لو يتعاطى كريستال، ها، لو يبوق. او واحدة من الاثنين. واحدة من الاثنين، نعم، لان يعني انا عندي هيك هواي اصدقاء هيك، صح. شكراً. نماشيهم، صح، نماشيهم. إيه. بس ما نكون مثلهم. عافية، احسنت. بعد. شنو روح. انت تقدم نصيحة للشباب السوء؟ شباب السوء انصحهم انه يبتعدون عن هاي الشغلات، لان هاي الشغلات لا تقدم ولا تاخر. انتبهوا على رزقكم وهذا هو، عوف الطلايب. شكرا جزيلا. حبيبي. عليكم السلام. اذا صديق من اصدقائك انسجن، شنو تتوقع تهمته؟ تمام، ماتت كبيرة مبين كاتل له واحد. كاتل؟ اي. شكرا جزيلا. اذا صديق من اصدقائك انسجن، شنو تتوقع التهمة مالته؟ والله الا حادث سير. يعني قضاء وقدر، حادث سير لا أكثر. يعني يسوي حادث. اي نعم. يعني ما عندك. والله الحمد لله، الله يعني باعدنا عن اصدقاء السوء. شكرا جزيلا. الله يخليك.